الله يسعد لي اوقاتك. هذا انت؟ ما غيره. زين ونور قالوا لي انك سكبتي السكبه بدياتك. عجبوك الاكلات؟ بدكم تضلوا تعذبوا حالكم معنا لك ضحكه؟ قلت لحالي بترجع من شغلك تعبان وجوعان، وخالتي ام مسرور بتطول لترجع من الدوارة. لو انك تشوفي طقم العرس يا ضحكي. جبته؟ معلوم، الشروال والصدريه والقميص والجاكيت والكندره الكسريه. والله بيلبق لك الغالي يا سرور. بس والله قرقني عمي ابو عرب اليوم. خير؟ مارق عند رفقي ومحاسبه بحق الطقم. الله وكيلك ابي عنده ياك بغلاوه اخواتي الشباب. الله يخليهم ويوفقهم بجاه الحبيب محمد. ضحكه خبطي رجلك، اجت امك وجابت معها فستان العرس. ان شاء الله الف مبروك يا ضحكه.